جميله جدا سلسله الجزر دي، حلوه قوي للناس اللي ما بتاكلش الجزر، لازم تدخله في حياتها، ممتاز جدا. دلوقتي بعد ما حطينا جوز الهند على المفرش بتاعنا او كيس او اي حاجه عندك، هنحط الجزر عليه بذور شيا 3 معالق او معلقتين. على فكره ملوش اي ريحه او اي طعم تماما، بجد جميل جدا، عامل زي السمسم. ومعانا كمية سمسم وسوداني طحناه في المطحنة. عايزة تكسريه ويبقى مجروش مفيش مشكلة، عايزة تحطي معاهم كمان بسكويت تكسريه وتحطيه، حلو قوي. عايزة برضو تحطي صوص شوكولاتة او قطع شوكولاتة مبشورة، ممتاز، شوكولاتة اللي هي الدارك البني عشان ترفع معاكي معدل الحرق، حلو قوي. عايزة تزودي او تقللي دي بتاعتك انتي، مفيش مشكلة، من السمسم والسوداني والحاجات دي. ان شاء الله يا رب تكون الوصفة بتاعتنا جميلة جدا بالنسبة لكم وسهلة وبسيطة، وتكون المكونات متوفرة عندك في البيت بإذن الله. اتمنى تكون الوصفة عجبتكم.